ودبت بينهم آكلة الأكباد، وانتشرت بينهم الأذرة، ورأيتهم يتناهزون ويتنابزون ويتغامزون ويتغايرون ولا يتجانسون، ويتحاسدون ولا يتآنسون، ويتعاسرون ولا يتعاشرون، ويتدابرون ولا يترافدون، فاعلم أنهم يتعايشون بالمكر. قال ابن القيم: وقد شاهد الناس عيانا أن من عاش بالمكر مات بالفقر. وقالت العرب: من حفر لأخيه جبا وقع فيه منكبا. أيها المسلمون، وما خلا جسد من حسد، أما الكريم فيخفيه وأما اللئيم فيبديه. ومن وجد في نفسه حسدا فأخفاه وواراه، ولم يرتب عليه أذى للمحسود ولا إضرارا به بوجه من الوجوه، لا بلسانه ولا بيده، ولم يجاوزه إلى البغي والظلم، ولم يقابل أخاه إلا بما يحب الله، لم ينله عليه ذنب ولا لوم. قيل للحسن: يا أبا سعيد، هل يحسد المؤمن؟ فقال: ما أنساك بني يعقوب حيث حسدوا يوسف، ولكن غم الحسد في صدرك، فإنه لا يضرك ما لم يعد لسانك أو تعمل به يدك. أيها المسلمون، ومن اشتغل بما لا يعنيه ضيع ما يعنيه، ومن لم يستغن بما يكفيه فليس في الدنيا شيء يغنيه. ومن امتلأ صدره حسدا وشنآنا وبغضا وعداوة فلا غرض له إلا الاستطالة في عرض المحسود، فإذا وصف عنده بالفضل وذكر حسن حاله وجمال فعاله قال طاعنا فيه: أليس يقول كذا؟ أليس يفعل كذا وكذا؟ يعدد معايبه وينشر مثالبه ويخفي محاسنه ومناقبه، ولو كانت معايبه مغمورة في بحر مناقبه. وهكذا ديدن الحاسد يجاهر في سب أعيان زمانه من أضرابه وأقرانه، لا يسلم من عضب لسانه أحد ولا ينتهي عند غاية ولا حد. فحسبك رب الناس من شر حاسد ومن عين شيطان إليك تعمدا. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.